ونقاء. واشتغلت في الخليج مع الهنود المسلمين الهنود، فوجدت فيهم النقاء والعاطفة الجميلة. ولما قرأت عن الخلافة الإسلامية وسقوط الخلافة، وجدت أن المسلمين الهنود جمعوا الذهب كله وقالوا من يعيد الخلافة وخذوا كل شيء. فأحببت الهنود من قلبي. فلما جئت هنا وجدت ما قرأته أمامي عاطفة وحبا وخلقا ودينا، فأنتم مرابطون على ثغور الإسلام هنا، فحياكم الله، وهذا تشريف والله. فجزاكم الله خير يا فضيلة الشيخ، جزاكم الله كل خير. وكل طالب أستمع وأنا أمشي في الجامعة، أستمع إلى التلاوة، التجويد والصلاة، وفي الفجر ما شاء الله يعني وهم يملؤون المسجد. فأدعو لكم جزاكم الله كل خير. وإذا سألني أي عربي ومسلم سأقول له اطمئن، فالإسلام بخير فيهن، والإسلام ما دمتم أنتم هنا فالإسلام بخير إن شاء الله، والإسلام منتصر وقوي إن شاء الله. وبهذه الروح الطيبة، روح الفاتحين الأوائل، روح الصحابة الذين وصلوا إلى هنا، هذا النهر الذي قال لي الأخ الكريم أو البحر أشار إليه أخونا عمران، هذا النهر فعلا أنا سمعت أن مدخل المسلمين الأوائل كان من هذا المكان. نعم. تمام. فيعني فالهنود، المسلمون الهنود لهم مكانة في القلب يعني عجيبة. ووضع الله حبهم في قلوب المسلمين. والله أي أذى يلحق أي مسلم هندي فإننا نشعر بماذا؟ نشعر بقلوبنا، بأكبادنا. فالحمد لله نعمة الإسلام وأخوة الإسلام الذي جمعنا هذا الجمع. طبعا مهما قلت لا أستطيع أن أشكركم. الشكر لله أن جمعنا إخوة متحابين.